السلام عليكم. الأكلة اللي مفيش عليها اختلاف، اللي أغلب الشعب المصري كله بيحبها، بانيه ومكرونة وسلطة. أكلة حلوة جدا، وكمان حلوة قوي الأيام اللي احنا فيها الحر ده. يلا نعمل بانيه بتتبيلة حلوة قوي، طري من جوه ومقرمش من بره كده وجميل وطعمه تحفة. وكمان مع المكرونة الجميلة وشوية سلطة كده. بس قبل ما نبتدي الفيديو، لو أول مرة تشوفوني أنا غاية، ما تنسوش تشتركوا في القناة ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. شايفين البانيه جميل ازاي؟ يلا نسمي الله ونصلي على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. تعالوا نشوف عملنا الطبق الجميل ده ازاي. اول حاجة انا عندي كيلو صدور، هقطعه تقطيعة البانيه دي كده بالشكل ده. طبعا لو الصدور متجمدة شوية هيبقى احسن، هيريحك في التقطيع وهتعرفي تقطعيه احسن. هقطعه بالشكل ده كده، ولا رفيع قوي ولا تخين قوي، السمك ده حلو قوي كده. وهقطع كل الكمية بنفس الشكل. وطبعا الصدور انا غسلتها كويس جدا بالشكل ده كده. بعد كده هتبلهم. ده مية بصلتين فرمتهم وخدت المية بتاعتهم. ده ربع كوباية لبن، واللبن بيخلي الصدور طرية كده وجميلة. وليمونة بقى، طبعا الليمونة دي كبيرة، هعصرها كلها. ممكن تعصروا ليمونتين 3 براحتكم. عندي بقى معلقة بصل بودر، توم بودر، بابريكا، وفلفل اسود، وملح. واقلب بقى كده. بعد كده هحط الصدور بالشكل ده واقلبها كويس. طبعا لو متبله الصدور من قبلها بيوم بتبقى احلى. اتبلها كويس كده، وانا هسيبها في التلاجة لان انا كنت متبلاها من بالليل. ده تاني يوم بقى عشان اعملها في البيض والبقسماط. عندي بيضتين، ممكن تستخدموا بيضة واحدة. وهحط عليها شوية لبن، وشوية ملح وشوية فلفل اسود، واقلبها كويس كده. عندي بقى دقيق وبقسماط، وانا بحب احط على البقسماط شوية دقيق كده اخلطهم مع بعض عشان بيخلي الكفر الخارجي كده بيقرمش وجميل كده. واقلبهم كويس بالشكل ده كده. ويلا بقى نعمل الصدور. اطلع كده واحطها في الدقيق بالشكل ده، واغلفها بالدقيق كويس من الناحيتين كده. وانفض الدقيق كده. بعد كده بحطها في البيض واللبن، وبعد كده في البقسماط بالشكل ده كده. وبضغط بقى كويس كده بايدي عشان الكفر يبقى ماسك على الصدور كده بالشكل ده كده. بضغط كويس كذا مرة من الناحيتين بالشكل ده، وبقلبها على الناحية دي شوية والناحية دي شوية كده. شايفين كده؟ شايفين متغلفة كويس جدا. بعد كده بقى بحطها على كيس. ما ينفعش طبعا البانيه احطه فوق بعضه، فانا بحط كيس وبحط واحدة جنب واحدة كده. اعمل معاكم كمان واحدة، اغلفها بالدقيق كويس من الناحيتين كده.
بعد كده في البيض واللبن، وبعد كده في البقسماط بالشكل ده كده. طبعا انتوا شايفين انا بعمل ايه اكتر ما انا بتكلم. اضغط كويس كده كذا مرة من الناحيتين كده. واحطها بالشكل ده. وده بعد ما خلصت كل الكمية، حاطه ما بينهم وما بين بعض اكياس كده، شايفين. عندي بقى طاسة سخنة على النار، وطبعا النار مهدياها اول ما باجي احط البانيه، وانزل بالبانيه كده واقلبه بقى، واكمل باقي الكمية كلها بنفس الشكل كده، شايفين. حلو قوي. يلا نعمل بقى شوية مكرونة. حلة بقى احط فيها شوية زيت وثوم مفروم، اقلبه كده اما ريحته تطلع. فلفل اخضر، ممكن يبقى سبايسي براحتكم. بعد كده هحط معلقتين خل، وطماطم بقى انا عصراها في الخلاط، ومعلقتين صلصة، واحط فلفل اسود وكمون وبابريكا وملح، واقلبهم كده. شايفين لما تبقبق كده وتتسبك، اقوم نازله بالمكرونه. دي مكرونه مش سلقاها، اقلبها كده تقلبتين. طعم المكرونه دي بيبقى حلو جدا، جربوها، تحفه بجد. بعد كده بقى هنزل عليها بميه سخنه، والميه يا دوبك تبقى مغطيه بس المكرونه كده، زي ما هتشوفوا كده بالشكل ده كده. واقلبها تقلبتين، واول ما تغلي بقوم مهديه النار عليها واسيبها بقى كأني بردد رز كده بالظبط. اسيبها تتردد بقى براحتها. شايفين، اقلبها بقى كده واهدي عليها النار واسيبها بقى تتردد. يلا بقى نعمل طبق سلطه حلو كده. طبعا اي خضار بقى انتوا تحبوه. انا هقطع بصل وطماطم وخيار وبصل و... وفلفل اخضر. وانا حطيت اللي هو الذرة الاصفر ده، بحبه قوي في السلطه. الطبق ده بيبقى حلو قوي. رشة فلفل اسود بقى، وهحط معلقة زيت عادي او زيت زيتون براحتكم. وعصرة ليمونة بقى. طبعا لو حابين تحطوا ملح، انا اكتفيت بالحموضة اللي في الليمون كده. شايفين شكله يفتح النفس. وطلع معايا بقى في الاخر الطبق الجميل ده، بجد تحفة. طبق هايل جدا، الكبار والصغيرين بيحبوه قوي. وجميل قوي للايام اللي احنا فيها دي. شايفين الجمال، حلو قوي. جربوا البانيه بالتتبيلة دي، هيعجبكم قوي لانه بجد حلو جدا. والمكرونة كمان. شايفين الجمال. يا رب الوصفة تكون عجبتكم، وما تنسوش تشتركوا في القناة، واستنوني ان شاء الله في فيديو جديد. اشوفكم على خير. باي باي.